أنا رحت فرح صاحبتي وطلعت واقفة قدام عريسي. أنا استنيته 5 سنين، 5 سنين وأنا بقول لنفسي كلها شوية وقت وهيجي ونتجوز. كان مسافر برا بيكون نفسه، وكل مرة أكلمه يقولي اصبري أنا بعمل ده عشانك، وكنت بصدقه. كنت مستعدة أستنى العمر كله عشانه. 5 سنين لا خرجت ولا حبيت ولا حتى فكرت في حد غيره. كنت شايفة نفسي مراته حتى قبل ما نكتب الكتاب. كل حاجة في حياتي كانت مستنياه، فستان الفرح اللي بحلم بيه، البيت، التفاصيل، حتى اسمه كان دايما في دعائي. ولما قال لي إنه نازل قريب حسيت إن الدنيا أخيرا بتضحك لي. كنت بعد الأيام وعد الساعات لحد ما في يوم صاحبتي كلمتني وقالت لي تعالي فرحي، لازم تكوني جنبي. فرحت لها جدا، يمكن أكتر من فرحتي لنفسي. حضنتها وقلت لها ربنا يتمم لك على خير يا حبيبتي. سألتها عن العريس، ضحكت وقالت هتشوفيه يوم الفرح. ما خدتش في بالي، عادي يعني. يوم الفرح لبست أحلى فستان عندي، كنت فرحانة بضحك، ويمكن جوايا حتة صغيرة مستنية مكالمة منه يقولي أنا وصلت. دخلت القاعة والدنيا زحمة وأغاني، وقفت مستنية العروسة تدخل، وفجأة باب القاعة اتفتح والعريس دخل. في الأول ما استوعبتش، عيني شايفاه بس عقلي رافض يصدق. خطوة خطوة لحد ما بقى قدامي، هو نفس الشخص، نفس الملامح، نفس اللي كنت مستنياه 5 سنين. كان واقف لابس بدلة الفرح، بس مش عريسي أنا، عريس صاحبتي. الدنيا سكتت فجأة، الصوت اختفى، وأنا واقفة مش حاسة بحاجة. وهو شافني عيني في عينه، ولا حتى اتفاجئ ولا حتى اتكلم، بس بصلي بنفس البرود، كأني ولا حاجة، كأني عمري ما كنت في حياته. رجعت خطوة لورا مش قادرة أستوعب. صاحبتي اللي كنت بحكي لها كل حاجة عنه كانت هي اللي أخدوا مني، أو يمكن كانوا بيضحكوا عليا أنا الاتنين. خرجت من القاعة وأنا مش سامعة غير صوت قلبي وهو بيتكسر. 5 سنين كانوا كدبة، وعوده كانت وهم، وحبي كان من طرف واحد بس. ومن يومها اتعلمت إن في ناس تقدر تمثل الحب سنين، وفي لحظة تثبت لك إنك ولا كنت حاجة.